هلا والله شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. في فيديو جديد من قناة Gamers Tube. طبعا اليوم الفيديو مالتنا نتحدث عن Clash Royale، اللي هي فتح الصندوق السحري. طبعا يا شباب، انا ما اعرف انه الصندوق السحري ايش طلع لي، ولكن طلع لي هجمة، طبعا هجمة رابحة ربحت بها اعتقد كاسين، العفو، تاجين يا شباب. فانا راح اسوي لكم اليوم فتح هذا الصندوق، ان شاء الله يطلع لنا اشياء زينة. طبعا ما صار لي هواية من نزلت لعبة، لذلك مستواي ضعيف جدا. نشوف يا شباب، شلون تشوفون الصندوق السحري هي. طبعا راح نشوف الصناديق المجانية، يطلع لنا بيها اشياء زينة. بطاقة عادية، بطاقة نادرة بس ما تفيد. صندوق مجاني آخر يا أصدقائي، اثنين، ثلاثة، ماكو أشياء زينة. هذا طبعا يا شباب جينا للشي المهم اللي هو فتح الصندوق السحري يا صديقي. طبعا هو تقدر تشتري منه 320 جوهرة، سعر غالي تقريبا، بس لا تشتري من هذا الشيء، تقدر يطلع لك بالهجمات لان تطلبونه. حقيقة انت مشتري اصلا، حتى ممكن تدفع فلوس هذا الشيء وتالي تطلع لك بهجمة ضرب بوري. يا صديقي نفتح الصندوق. الله، سبعة بطاقات، 180، مو كلش هواي، عادية. شنو هاي؟ عادي. عشان اللعبة مساحة والله، بس هذا هو الزين. يعني الآن فتحت الصندوق كلها وتطلع لي هيج بطاقة، والله عادي. شوف جديد جديد اللي جانا يا شباب، اللي هو هذا واللي راح ننجم بيه هجمة. بدل هاي كش ما استخدمها. طبعا جنودي ضعفاء جدا، شلون تشوفون عندك هذا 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 يقولون عليه قوية، ما اعرف شباب. عندي بعد ذول الجنود، هذا طورته وما راح استخدمه اصلا، بس يلا عادي. هسه نروح نهجم يا صديقي، على المدة راح تصير كلش قصيرة، فشوية نهجم ونشوف جندي جديد يا صديقي. هاي طبعا طلعنا جندي، هجم دعاء ونذب، نفوز عليه نفوز عليه لا محالة. دن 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 دن. تنين ضعيف طبعا، ليش واصل؟ اروح اكمل هناك، يلا بعد هو واصل. يلا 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 يلا، فالكراي فالكري فالكيري، ما اعرف غلط باسمه. شنو هاي؟ زين وين ذبه؟ وين ذبه؟ وين ذبه؟ خبيث ذبك. تنين باخذ ارباحنا الهجمة، ما راح نستخدم التنين. شنو تنين يا صديقي؟ ارجع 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 عشان ازرق، ارجع ارجع. تمام، امورنا تمام. هسه طبعا في النص اقدر افوز. طبعا اكثر وقت اللي يصير حماسي هو اخر. يلا تنين صغير، تنين ازرق صغير، بابا بابا لا، يلا صارت حماس يا صديقي. دم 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 دم. لا بابا حظ يا خرا. كثير يعني. طبعا اعتقد راح اخذ قلعة لفة. لا والله ما بقى شي، ما اخذها. هذا ما هو اخذ مالتي اصلا. 7 6 7، okay. فزت عليه، بلكي انطاني صندوق سحري بعد لاخ. باش انطني. شباب يستاهل ولا ما يستاهل؟ ما اعرفه. يلا المهم. يلا افتح. طبعا يا صديقي وصلنا وياكم لنهاية الفيديو، تابعونا فيديوهات جديدة ان شاء الله. شكرا لك صديقي، الى اللقاء. طن.